كنت بقلب في التيك توك وشفت فيديو البنت دي، استغربت جدا لما لقيتها بتستخدم كعب رجلها كأنه ركبتها زي ما انت شايف. عارف ان الموضوع غريب بس قصتها اغرب. البنت دي اسمها جيسيكا ايميلي، كانت مولوده طبيعيه جدا، لكن وهي عندها 8 سنين وقعت وهي بتلعب ووركها اتكسر نصين، ودي كانت حاجه غريبه جدا، وده لان عظم الفخذ من اقوى العظام في الجسم. المهم جيسيكا عملت عمليه وجبست وركها، لكن الغريب انه ما كانش بيلتئم خالص. وهنا الاطباء استغربوا، لكن لما عملوا لها فحوصات اكتشفوا انها مصابه بسرطان العظام، وهو ده اللي كان مخلي عظامها هشه جدا ومعرضه للكسر من اقل حاجه. عشان كده خضعت جيسيكا بعدها للعلاج الكيماوي لمده 8 شهور. لكن الغريب ان مكان الكسر ما كانش راضي يلتئم، ولان الدكاتره خافوا السرطان يرجع لها تاني فقرروا انهم يبتروا ساقها. في العادي عمليه البتر بتتم من اسفل او اعلى الركبه، لكن بسبب خوف الدكاتره من انتشار السرطان مكان الكسر عملوا عمليه بتر النص وركها ما بعد الركبه. لكن المثير انهم عملوا لها عمليه اسمها تدوير بلاستيكي، وهي انهم يلفوا ساقها 180 درجه ويربطوه بوركها ويخلوا كعب رجلها يحل محل ركبتها، وكانت النتيجه زي ما انت شايف. في النهايه لو انت بتحب العلم زيي اعمل فولو وخلينا نكبر العيله. سلام.